كب ما راكب. وين وعدتوا اول؟ عندنا في الرملة نفس الاتفاق. اي وعدوا برمله. لو متنا اليوم بعد الجمعة زين. انا والله طول الليل برا ترى ما راقد. تفكر. افكر والله. انا ما ابيك انه شو ما قلت لك هذا انا عارف انه. اركب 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 اركب. يا ريال قول والله برمله. في رملة والله. يا غير رملة انا ما بروح. انا قلت لكم من الحين علي واي شيء يستوي ترى انت المسؤول. انا عشان ما مسؤول. ايه انا اقول لكم. لكن زين اليوم الجمعة. ايه بعد يوم الجمعة. نومة شيء يعني لا حساب لا ترى. يلا اركب اركب اركب. لكن موتة الجمعة يقول لك زينة. زين بعد على طريقه الموتة كيف؟ يلا اركب زين. اركب. والله تقول مشنوق، احب المشنقة. نعم. اركب. اركب اركب. يا اخي تسير حق شو حق لا، لا. اركب ما عندنا يتريانا. اركب اركب الريال مشتاق لك انت اكثر واحد. اركب. يعني تفكر قلت لي امس ما رقدت، وش تفكر؟ راح افكر شو يدور لي في راسي، بغيت اقنع مخي شو اللي يدور في راسي ما رمت، بس ناوي عليه شر انا اقول لكم. نسينا نسينا وش بعد تم علي ياسين. سيلة تلعوزنا علي الله يهديك يا سيلا، ريال. سيلا، سيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الدنيا حر. راي احسن هنا يجينا كان مفتوح كل واحد يعرف اللي ليه واللي عليه. يا اخوي ما تعرف ليه؟ وينه؟ ترى قال ياي قريب صلبه ياي. اتصل بخليه بعد وش؟ وصل وصل. هذا من الشوق. مرحبا مرحبا اخوي دحدوح، يا الله ايامك. مرحبا بسام، مرحبا اخويا، يا الله. شو الباب اضربك؟ انا بقول لك شيء، انا بتولح عليك وياك تركض ركض. ابو طرف ابو طرف واقف تموت. تو وش ياك ركبت؟ شو ركض؟ شو ايدي؟ عصا؟ خطبه؟ شيء؟ وانت هذا كله من شوق؟ اربع حتى الوزار طاح وين اربع؟ شو بلاك؟ وش ياك ركضت؟ وش انا ما اعرف شو يركض. زي ابو سالم ليش ترفع عني؟ تو تقول علي. متولع عليك يا ما اعرف انا حسب كيف تضربني. شفت كيف تركض ركضتني. يا رجال ما بضربك، انا بتولح عليك، تو تولح علي. يلا يا ابو سالم، انا ابو هالسيره وياي 21 ما ادري وين وصلت سيربيا ووصلت ذيك الديار الغربية وبعدك رديت العمرة، ما بتولع علي؟ تولع. صاحبي تولع ليش يرد عني؟ ما ما تربع تحضني هناك تلقى لي ما ترد. بيي الاربيعي بييه في البيت ولا بييه في العزبة الضاحية؟ ما بييه في الرملة. احنا قلنا ما بنيك هناك عن نصير تكلف على عمرك تذبح ولا تتعبل. ابوي شوف ابو سالم ما هي كلافه، شوف ابو سالم عيد عندنا. عيد. هي هب مقبولة منكم، قم نسير البيت. والله ما صرت لا اليوم لا ما يسوي البيت. ها؟ اليوم ما بنروح. شو عندك شغل وش؟ هي بنروح بس نسلم عليكم ونتوكل. انت مفروض سلام، انا اسلم عليك، انت جاي من العمرة، انا مفروض اجيك. ما انت استعجلت وجيتني. هبييه. انت عزيز وغالي عندي. هاي في الرملة هبييه، لازم تجيني في البيت ولا تجيني مزرعة. لك زيارة خاصة انت. مفروض انا اوصلك. ما انت تجيني. جزاك الله خير. إيه. لانك انت ضارب الخطوط ونهاية العمرة من كم يوم انا ما ريتك، الحين تقريب 21 يوم اكثر ما ريتك. يلا انت ما ياك ولا علي. متولت بس صدق. كيف ما خليتني اجيك وصايك وتعنالك بقية لرمسك لين العصر وبروح عنك. جزاك الله خير. إيه. ولا بتيني غير هيجة. لا تطالعهم انت. لا. بتي وياهم انت. ان شاء الله بني بس نتلاقى مكان مفتوح. لا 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 شو مفتوح، انا حقكم الشمس ويرعك رمضان وتراب. خلي بتيجي انا فاضي بيت تكرم قهوة غدا خضروات. شو انت هاي ويه الغاوي ينتحر الرقعة يضرب السهام بعد خاف الله. انا بروح نقدر الظروف. اخوي يوم يرتاح على اخوي ما يتوحى بالرقعه. انت انا ما هون عليك يوم بيجيك في بيت بتعقني على الشارع بتقول هناك يجلس بتيجي تدلع. ابو ادري هذا الكلام كله حق. حقه انا اعزه الرجال، انت ما تعزني؟ الحين انا يوم بجيك في البيت بتعقري على الشارع بتقول لسه هناك مفتوح؟ لا. ها، وين بتحطيني؟ في البيت. ها السلام عليك. صدر ايوم الميلس. ايوم تعرف انا بحطك في ميلس. مرة كما يجي لك ميلس تشيل لك العيون. شيخ خيبتك ماشي اقول لك جزاك الله خير ما تقصر. اسمعك تقول خيبتني خيبه. لا لا. إيه، لا اعوذ بالله انا اعزك وربيعك جزاك الله. جيب الربع وياك. إيه، شوف انت من سرت الريال هذا كل يوم يطريق ويذكرك بالخير. جزاه الله خير من طيبة. المفروض هي لك توك ما هاي ورقة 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 لا اله الا الله. حسبي شوف شوف انت بتروع علي هو لا لا ما خايف. انت شو ما فيني شيء بس في مريض. شو مريض؟ مريض فيني حمى. مريض عقبها 4 على 4. هذا انت مريض، انا ما مريض لو تو ما شو مريض تسوي؟ أنا تبع عليها الاشخاص. شوف يا علي شوف ما مريض ما في شيء، الريال امور طيبة. انا انت مخي ما عارف انه كيف. الله. كيف مخك وين صار؟ ما اعرف. طاح وش؟ ما طاح مخك، ما هي ظاهر باذنيك، لا هي ظاهر بحلقك، لا هي ظاهر بعيونك. مخك موجود براسك. تحس بمخك يعني ما راضي. حق الكاب هذا عنه، حق الكاب ضاغط عليك. سبحان الله يقول لك يغير الله من حال الى حال، يعني في دقيقة يتغير كل شيء. انت ما تشوف مرات ولا تكون ضربتك الشمس؟ لا لا ما الشمس. ها؟ زين ممكن اشيل عنكم شوي وين؟ فهد؟ هي ابا دقيقة. شلة دقيقتين دقيقتين شلة دقيقتين. اسمعني انا ترى ما مطمن. مرات تحس الوضع ما طيب. لا انا اقول لك قبل نروح ان شاء الله بني غير اليوم. تخيلك شلني منه. يعني تحس الوضع ابد ما طيب. ما اطمن مرة زيغان انا شنو شنو انا الحين اقول لك تخيلك دام جبتوني منه طلعوني منه. جبتوني مكان بس عدم الريال كلامه حلو. ما عليك من الكلام. انا شاك انه شيء بيسوي. دام قال لي قمت على البيت مصيبة من وافقتوا تسيروا البيت تقهوون بزوالكم. انا الحين اقول لكم طلعوا من سيد البيت. يعني تحس الوضع ابد ما طيب. مرة قوم ودوني مرة ما اروم.